السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، صحة رمضانكم. اليوم رانا في عدد جديد من حصتكم تبنيجه. Alors راح نحضروا مع بعضنا dessert سهل وخفيف وبنين. Alors نروحوا les ingrédients. فيه deux étapes. L'étape الاولى راح نخدموا pudding chocolat، نديروا chocolat au lait. و l'étape deuxième راح نديروا pudding chocolat، نديروها ب chocolat blanc باش نديروا vanille و chocolat. Alors واش نحتاجو في le dessert تاعنا؟ نبداو بالطبقه الاولى اللي هي vanille. نحتاجو 200 غرام تاع الحليب، راح نوزنوها مع بعضنا. 200 غرام تاع حليب، حليب عادي يكون بارد. واش نديرو فيها؟ راح نديرو فيها 30 غرام، من 30 حتى ل 50 تاع chocolat au lait. انا درت هنا chocolat au lait، تحبوا ديروا chocolat noir y a pas de souci. نوزنوها مع بعضنا. درت 40 غرام. نديرو deux cuillères تاع la maïzena، نشا شوية la cuillère ما تكونش bombée، تكون rasée باش تجي la crème خفيفة. شوفوا la cuillère، وحده زوج. راح نعاود 200 غرام تاع الحليب، درت 40 غرام تاع chocolat au lait، ودرت deux cuillères تاع la maïzena، les cuillères يكونوا rasées. وراح نديرو deux cuillères تاع السكر. هنا بالنسبة للناس اللي ما يحبوش السكر ولا اللي عندهم diabète يقدروا ينقصوا la quantité، كيما تقدروا تنحيوها carrément، parce que من بعد راح نزيدو نديرو la chantilly. Les cuillères ثاني نديروهم rasées، هذه وحده وهذه زوج. Bon هذه الاولى تاع الشوكولا. كيف كيف نديرو تاع ال vanille، تاع نرجعو الميزان تاعنا toujours لل zéro. راح نحطو الحليب، هاي 200 غرام تاعنا تاع الحليب. كيف كيف زوج مغارف تاع السكر، parce que راح يجي فيه طبقه شوكولا وطبقه vanille. وهذه la maïzena تاعنا نديرو les cuillères rasées، ما ديروهمش bombées. هذه الاولى وهذه ال deuxième هكذا. ومن بعد نديرو chocolat blanc. انا المكتوب باللي وحده فيها 10 غرام، اسمها هذه 20 غرام وهذه 20 غرام، اسمها درت 40 غرام. ونروح نطيبهم في زوج، نطيب الاولى ونزيد نطيب الثانية. ما تقويوش برك النار، نطيبها نحركها. شفتوا كيفاش كلش بارد، قلت لكم باللي ساهل. نقعد نحرك فيها حتى نثقل. وكيف كيف نفس الشيء مع ال vanille. دقيقة عقدت معايا. هنا نكون rapide. نحطو هذه. شوفوا لي هنايا القوام تاع الكريمة تاعي، شوف مازال تبقبق. Bon درت له papier film alimentaire، ها هو كي واش راح ندير؟ حنحطها تبرد ونزيد نخدم deuxième كيما خدمت هذه. ديروها برك à petit feu، ما تقويوش النار باش ما تلصقش وما تتحرقش. كيف كيف نكمل نحرك. عقدت. واش ندير هنايا؟ نطفيها ونحرك rapide، دوبلي هذيك الشوكولا وما تتحركش، لازم rapide. C'est bon. هنا شوفوا ذابت الشوكولا وثقالت. كيف كيف راح نروح ندير لها papier film ونخليها تبرد، ومن بعد نرجع نكمل معكم les étapes اللي بقاو. Alors انا رجعنا لكم هنا بعد ما بردوا les crèmes تاعنا. نبداو بال vanille، نبدا بال vanille هي الاولى، نحيو هذا من الطريق. واش ندير؟ هذه la vanille تاعي بودغ، تحبوا ديروا liquide ولا جال ولا كيما حبيتو. هاي درت مغرف صغيرة. واش راح نزيد؟ راح نزيد la poudre chantilly. شوفوا كيما راهي هكذا، راهي كي liquide، نرمي لها la chantilly، ندير مغرفه واحدة. شوفوا المغرفه راهي كي bombée مليح. زوج، ثلاثة، وراح نطلع كلش في ال pétrin. نسيت هذه la crème، plutôt chocolat à tartiner، ها هي كي vanille خيرتها ثاني. هكذا ونطلعوا كل شيء مع بعضه. شوفوا c'est bon، انا نشوف فيها مليحة. ها هو كي القوام. راح نعمروها في la poche ونديرو نفس الطريقة مع تاع الشوكولا. هذه وحده، وراح نزيد ندير تاع الشوكولا كيما خدمت هذه، دوك نخدموها مع بعضنا. عندنا ال vanille وعندنا الشوكولا. انا راح نبدا بال vanille هي الاولى. شوفوا انا واش راح ندير، راح ندير une couche هكذا صغيرة، الطبقة الاولى. ومن بعد واش راح ندير؟ راح ندير طبقه من البسكوي. انا خيرت هذا le modèle، تقدروا ديروا واش حبيتو نتوما. نحط هذا هنا باش نكون à l'aise ونعمر الطبقة الاولى، الطبقة الثانية بسكوي، وهذا الاخر. شوفوا غير نخبطو هكا شوية بيدي يتسقم. ونروحو نديرو الطبقة الثانية تاع الشوكولا. الناس اللي تحب نسكافيه قلت لكم تقدروا تزيدوا ديروا لها نسكافيه كي تعود طيب في l'étape الاولى كامل. نقدروا نديروا نسكافيه. واش راح نزيد ندير؟ نزيد ندير طبقه تاع البسكوي هكذا بشوية برك. بزاف ساهل وبنين grave. ونروحوا للطبقة الاخرى. هنايا سقموها مليح هكذا، نروحوا غير بشوي ومن بعد نخرجوا غير شوية برك. هنايا نكمل نعمر هذا الزوج الاخرين. جربوه بزاف راح يعجبكم، بزاف بنين grave بنين. Bon واش راح ندير دوكا؟ la décoration اختيارية. انا واش حبيت ندير؟ حبيت ندير شوية هكذا بسكوي شوية برك، نقدر نخليه هكذا وهايل. اوه شحال هايل. Et voilà هذه هي ال résultat final. J'espère يكون عجبكم هذا le dessert وجاكم ساهل. ساهل ولا ماشي ساهل؟ باينة باللي ساهل و grave بنين. J'espère نكون كنت خفيفة عليكم كيما هذا le dessert. هنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وصحة فطوركم. نتلاقاو في العدد المقبل مع حصتكم تبنيجه. سلام.